هاجر بومبان, conseillère employabilité du groupe Honoris. اليوم معنا Madame Ebtihel Benhadej du cabinet HR House International. عسلامة هاجر. اليوم on va adresser quelques questions les étudiants internes ou les diplômés. Comment réussir l'entretien d'embauche? عسلامة الناس الكل. effectivement اليوم احنا في الكابينت HR House International يجيونا beaucoup de candidats اللي هما دي جون يبداو يتسائلوا كيفاش يعملوا باش ينجحوا لونتروتيان نتاعهم وشنو الحاجات اللي لازمهم يحضروهم بور ريوسير لونتروتيان. جو بونس احنا هوني اليوم باش نجموا نعطيكم شويه نصائح اللي نجموا يعاونوكم بور اوغمونتي لي شانس نتاعكم دو ريوسير لونتروتيان دامبوش. باهي كان نبداو بالتونو والاتيتود. Alors, la tenue et l'attitude, c'est حاجات مهمين ياسر خاطر c'est la première impression. متعرفوا الناس الكل اللي ما عندناش une seconde chance d'avoir cette première impression. أول حاجة لازم تكون اللبسة نتاعك كوريكت، صورة محددة، حاجة تنجم تكون سبور شيك، مش لازم تصعبوها ياسر على رواحكم. لو بلوز امبورطون أن تكون حاجة كوريكت، ولو بلوز امبورطون إنه لاتيتود نتاعكم وقت اللي تدخل تكون اون اتيتود اغريابل. تعرف أي إنسان يحب يبدا عبد معاه اغريابل، سوريان، تخلي الريكروتور يحب يزيد يسألك ويحب يزيد يعرف ويحب يعطيك الحظ نتاعك زاد الكل باش تنجح في الانتروتيان. Pour les questions, شنو هما les questions disons pièges اللي les étudiants ولا les diplômés يلقاو واحد جاني باش يجاوبوا عليهم؟ Alors oui, كلمة كيستيون بياج برشا يقولوا شنو هما هالي كيستيون بياج نستناو فيهم. بالنسبة لينا احنا en tant que recruteur ماهمش forcément des questions pièges, mais c'est des questions اللي نستناو في باش نشوفوا معناها لانتيغي نتاع لو جون والا باش نشوفوا إذا كان محضر روحه بارابور à l'entretien. Une des questions مثال نجم نقول لك علاش pourquoi vous postulez à cette annonce. فما برشا ينجموا يبداو ils ont postulé تعرف ان جون يبدا حتى 20 انونس الى بوستولي عليها ينجم يكون نسي ولا يقول لك انا جيت هوني جوست خاطر نفركس في خدمه. راهو لو ريكروتور سي باسكو il attend ان يشوفك انك سالت على الشركه، سالت على الكابيني ولا على الشركه اللي هي كي ريكروت، عندك لي بريروكي ولا سكون ابل احنا لو بروفيل ريشيرشي بارابور البوست هذايا. دونك يوري للريكروتور اللي انت حضرت روحك واللي انت عندك لا كيوريوزيتي انتيليكتويل وسي جينيرال اللي يفركس عليها اي ريكروتور. فماشي دي دوكيومون تنصح بهم لي شيرشور دومبلوا يجيبوهم معاهم؟ الوغ لي دوكيومون اللي نجموا نجيبوهم احنا تعرفوا اليوم السي في ديجيتال يكون تبعث باغ ميل ولا يكون على البلاتفورم اللي اون بوستولي عليها. اما ما يسالش اذا كان عندكم اون كونفيرماسيون بالتليفون معناها ما تخافوش انكم تسالوا وتقولوا شنو اللي نجم لازمني نجيب معايا. نجيب السي في، لي اتيستاسيون، لي ديبلوم. اذا كان باغ ميل كيف اعملوا ان روتور دو ميل بور كونفيرمي انتوما زاده من جهتكم الرونديفو هذاك واسالوا قولوا كان نجم نجيب معايا شنو هما لي ديبلوم. اذا كان ما جاتكمش لا بوسيبيليتي باش تكون عندكم لا ريبونس على السؤال نتاعكم ne prenez pas le risque باش تمشي انك يديك فارغه. هز معاك او مينيموم فوتر سي في، سينون اذا كان عندك باش نجم تهز معاك دي اتيستاسيون هزهم معاك ماك خاسر حتى شيء. En tant que jeune, comment je peux gérer mon stress? Alors اول حاجه لازمنا نفهم واش معناتها جيري لو ستريس. هو لو ستريس يخلينا وقت اللي نعيشوه ان نتسائلوا برشا حاجات وما تكونش عندنا اون ريبونس. اسكو باش نجم، اسكو صحيح ماهوش صحيح. هذاك علاش احنا هوني اليوم باش نقول لكم لازمكم تحضروا فوتر انتروتيان، تحضروه معناها بارابور ا شنو هو لو بوست اللي احنا ماشيين وشنو هي الشركه، شنو هزيت معايا، اللبسه نتاعي، مون اتيتود. اما ننصحكم انه الاسئله هذوما الكل تتسال قبل لونتروتيان. il suffit وصلت لونتروتيان راهو حط في بالك vous êtes capable de réussir. كان عيطني لك ce n'est pas par hasard, c'est que vous êtes capable. donc ادخل avec une attitude agréable، ادخل اعمل l'entretien نتاعك، جاوب انت على الاسئله اما ما تسال روحك حتى سؤال. vous êtes expert sûrement dans votre domaine وكان عيطني لك c'est pas par hasard donc vous êtes capable, ne l'oubliez jamais. Merci Ebtihel. عايشك هاجر. دونك مرحبا بكم في لي بلاتفورم Honoris Career Center اللي باش تلقاو فيهم بلان دانفورماسيون اي دي كونساي باش تنجحوا في لي زونتروتيان دومبوش نتاعكم et pour faire une belle carrière professionnelle. À très bientôt.